بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقات مع الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم. نتحدث عن خير البشر، عن سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. نتكلم عن الشفيع صاحب الشفاعة الكبرى يوم القيامة. نتحدث عن محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وكفى بهذا الحديث عنه شرفا. خير ما يقضي الإنسان وقته وهو يتحدث عن حبيبه الذي هو خير وأحب إلينا من آبائنا وأمهاتنا، بل ومن أولادنا وبناتنا، بل حتى من أنفسنا ومن الناس جميعا. نتحدث عن الحبيب من ولادته إلى وفاته صلى الله عليه وآله وسلم، إلى وفاته أعظم مصيبة مرت على هذه الأمة. نتحدث عنه قبل البعثة وبعد البعثة، نتجول في حياته قبل الهجرة وأثناء الهجرة وبعد الهجرة. نتحدث عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في جهاده للأعداء، كيف كان أشجع الناس وكان يتقدم الناس في المعارك، وكيف كان حليما مع من خالفه ومن عاداه. نتحدث عنه في السراء وفي الضراء، نتكلم عنه صلى الله عليه وآله وسلم، فهو الحبيب الذي لولاه لكانت البشرية اليوم تعيش في ظلام دامس. هو النور الذي أرسله الله للبشرية، هي الرحمة التي أهداها الله عز وجل للبشر فغير حالها وغير مجرى التاريخ. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الحديث عنه ليس فقط لأجل الحديث، بل لأجل الاقتداء به صلى الله عليه وآله وسلم. نقتدي به لما؟ لأن طاعته سبب لدخول الجنة، ومعصيته سبب لدخول النار. بل من أطاع محمدا فكأنما أطاع الرب عز وجل. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. نتحدث عنه لأنه كان يحبنا، كيف لا نحبه؟ أحد الصحابة بكى، قال: ما الذي يبكيك؟ قال: تذكرت الموت. قال: وما شأن الموت؟ قال: إذا مت لن أراك ولن أجلس معك ولن أتحدث معك. قال: المرء مع من أحب، إذا أحببتني سيجمعك الله بي يوم القيامة وفي الجنة. نتحدث عن الحبيب لنتأسى به خطوة خطوة. قال عن نفسه: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. كونوا معنا خطوة خطوة نتعلم كيف عاش الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم. قبل أن نبدأ مع الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم، لابد أن نأخذ لمحة عن الحياة في الجزيرة العربية وعن حال العرب فيها، دينهم، حياتهم الاجتماعية، وضعهم السياسي، كيف كانوا يعيشون في تلك الجزيرة. أصل العرب كما قيل من قحطان، وكلنا يذكر في قصص الأنبياء لما عاش إسماعيل عليه السلام ابن الخليل إبراهيم عليه السلام في مكة، تزوج امرأة جرهمية،
من جرهم، وجرهم ابن قحطان، فأصل العرب يرجع إلى قحطان وإسماعيل عليه السلام. عاش العرب في الجزيرة العربية زمنا طويلا على التوحيد، على توحيد الله جل وعلا، يعبدون الله، يطوفون بالبيت، يحجون لله جل وعلا، دينهم التوحيد، عرب ويدينون بدين الله جل وعلا. حتى حصل أمر تسبب به رجل واحد، من؟ إنه عمرو بن لحي. خرج من مكة، كانت مكة على التوحيد، قاصدا الشام وبالتحديد البلقاء، فوجد فيها قوما يسمون العماليق، ووجدهم يعبدون أصناما، فاستغرب: ما هذا الذي تفعلون؟ قالوا: هذه أصنام. قال: ما تصنعون لها؟ قالوا: نعبدها. قال: ولم؟ قالوا له: نستنصرها فتنصرنا، ونستمطرها فتمطرنا. قال: هذه تمطركم؟ هذه تنصركم؟ قالوا: نعم، جربناها سنين طويلة. قال: هل تعطوني منها؟ فأعطوه صنما، فأخذ صنما معه عمرو بن لحي، أخذ صنما من الشام وذهب به إلى مكة. استغرب أهل مكة: ما هذا الذي تفعل يا عمرو؟ قال: هذا صنم جئت به من الشام، نعبده، نستمطره فيمطرنا، ونستنصره فينصرنا. ماذا؟ صنم يمطركم وينصركم؟ قال: نعم. فإذا به يقنع أهل قريش، وكانوا على التوحيد، واقتنعت القبائل حوله فصنعت أصناما، وكل منها عبد من دون الله جل وعلا. حتى التلبية التي كانت لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، كانت العرب تحج إلى البيت وتلبي، غيروا حتى التلبية. الشيطان أدخل عليهم عبادة الأصنام بسبب عمرو، وغير حتى التلبية، فكانوا يقولون: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك. بدأوا بالتوحيد وختموا بالشرك، فقال الله عز وجل فيهم، قال الله جل وعلا فيهم: وما يؤمن أكثرهم بالله، وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. نعم، دب الشرك بينهم، انتشر الشرك بين العرب، كانوا على التوحيد لكن بدأت الأصنام تنتشر بسبب من؟ بسبب رجل واحد اسمه عمرو بن لحي، أدخل الشرك في جزيرة العرب، ورآه نبينا صلى الله عليه وآله وسلم يجر في النار بسبب إدخاله الشرك للعرب وإلى جزيرة العرب. انتشرت الأصنام في مكة وفي العرب وأحيائها. كان هناك رجل اسمه إساف، وامرأة اسمها نائلة من قبيلة جرهم، فعل الفاحشة في جوف الكعبة، فمسخهما الرب عز وجل حجرين، فجعلت قريش لها صنمين يعبدانهما من دون الله عز وجل، عبد مع أن الله عز وجل عذبهما. انتشرت الأصنام في كل دار من دور العرب، حتى أن الواحد منهم كان يتمسح بالأصنام قبل أن يسافر أي سفر، وإذا عاد من سفره بدأ بالأصنام يتمسح بها، يطوفون حولها، يستغيثون بها، وكانوا يقولون: هؤلاء شفعاؤنا عند الله، تعبد من دون الله عز وجل. وكان أحدهم ربما صنع الصنم من تمر فيأخذه معه في السفر، فإذا جاع أكله، يأكل إلهه الذي يعبده. أصنام لا تنفع ولا تضر، لا تسمع ولا تبصر، تعبد من دون الله جل وعلا. وكان أهل قريش يأتون بالذبائح والقرابين يذبحونها عند هذه الأصنام، يذبحونها يتقربون بها إلى هذه الأصنام، ذبائح تذبح لغير الله عز وجل.